أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر فأما اليتيم فلا
وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए और इस तरह की इस्लामिक वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए। घंटी को भी बजा दीजिए, ऊपर के ऑल ऑप्शन को क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो अपलोड करूं फ़ौरन आपको पहुंच जाए।